الفيديو ديالنا عصير وفرة. من بعد درناه في الثلاجة برد. هانتوما اخوتي عصير الوليدات يشبعوا وانت تبع مراتك ماجي الصهد والصيف منعش تشرب شي حاجة زوينة ديال الدار مصوبه على يدك. وحتى اللي بغى يبيع ويشري فيه يقضي الغرض، عنده شي محلابه، عنده شي بليصه اللي هادي. علاش ما نديرش مع راساتي؟ علاش نديرهم يبردوا ونبيع بالكاس؟ اييه انت راه تيطيح دابا. هذا بيدو بشحال طايح لينا هو، حسبوا الكاع كله بشحال طاح، 15 درهم باش طاح. يعني نص كيلو د الخوخ، نص كيلو ديال الجزر، كيلو ديال طارب ديال التشي citron ديال العصير. هادشي اللي كاين. ورابعه السنيده، هادشي على حسب الذوق، انت دير نص كيلو، دير رابعه، دير 300 غرام، دير 400 غرام على حسب الحلاوة. عطاتنا 5 يترو، سم 300 كبحال طاح يترو ب 60 ريال. علاش غنمشي نشري انا عاد شي حاجة اخرى اللي هي ما نعرف شنو مستورده ولا شحال هي جالسة تما تتشرب داكشي طري ومزيان. هادشي اللي كاين، ومرحبا. وما تنساوناش من ال partage من like، وراه تتحفزونا نتوما ملي تديروا شي les likes ولا تكتبوا لنا شي تعليق زوين كي بحالكم. وحنا راه حنا تنادي زعما تندير واحد المجهود وكذا باش نرضيو كل واحد ويشوف انسان تفرج شي محتوى زوين. وشكرا لكم وتحياتي للناس الزوينين. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، تحياتي للناس الملاح. تتعرفوا دابا الصيف تبارك الرحمن، هو دابا هذا هو وقت العصير، وقت البريده، وقت اي حاجة تتعجبنا، شي تحلية باردة، اي حاجة. المهم دابا بغينا نحطو معكم وصفات ديال الصيف، وصفات ديال الصيف اللي هما جيت معكم اليوم بواحد العصير زوين وبنين، تيخرج كمية كثير، تيخرج واحد الكمية فائره ديال 5 يترو، اللي هو داكشي اللي عندك ديال الخوخ. هما واحد 5 د الخوخات او 7، داكشي اللي كان. المهم الخوخ ماشي مشكل. وواحد نص كيلو ديال الجزر او خيزو، وعندنا واحد كيلو ديال معدل ديال التشين بالحامضه. ها هي واحد الحامضه حتى هي راه تتبان لكم. قطعت داكشي وقطعت لهداك الخضر ديالها غير شوية باش يرخي داك النسمه وداك الريحة ديال التشين مع الحامض. ها نتوما يلا دابا غنبدا نخدم معاكم هادشي، غنصوبو في النار. واخا بسم الله. ها نتوما كما تشاهدون تندير داكشي في الطنجره ديال الضغط. ها نتوما تلوحو معاهم تا هزوه كما تشاهدون، تلوحو الخوخات تا هما ديالنا. وكنحسبو شحال من خوخه عندنا على حسب العظم باش نحيدوه من. اييه هادو الخوخات تنحسبوهم، درتي 7 حسب 7 د العظومه باش ملي تبغي تحيد ما يبقالكش حتى عظم يدير لك، فهمتوني؟ باش نجيو نطحنوه في ال Moulinex ما يديرلناش المشاكل. هادشي اللي كاين. المهم دابا نتوما تتشاهدوا، دابا غنردو على النار، غندير الماء وردو على النار. واخا جوج دارين. ها نتوما تنديرو ليترو الاول د الماء. ها نتوما زيد ليترو انا خوتي ديرو داك. دابا نتوما كما تشاهدون درنا داك ليترو د الماء ديالنا. من بعد دابا نديرو فوق النار، عاد نولي ونشد عليه واحد ثلث ساعة، حتى ساعة الا ربع ساعة، هادشي اللي كاين. ثلث ساعة. يلا اخوتي ونرجع معكم. يلا هانتوما من بعد جيت معكم على العصير ديالي اللي راه مصوبو. ها هو دابا طاب. دابا نحيد غير العظم داك، نشيل العظم من الخوخه كل ما نحاسب دابا العظومه اللي غنحيد باش ما يبقاليش شي عظم من ندور بال mixeur يدير لنا مشاكل. هادشي اللي كاين دابا كما قلت لكم واحد ثلث ساعة ولا 25 دقيقة ماشي مشكل. راه تما داك الخوخ وداك الحامض وداك التشين كلشي وداك خيزو باش يطيب. ماشي يطيب، غير يرطاب شوية في ال mixeur باش يجي مزيان. وهذا اللي كاين. يلا اخوتي انا نشيل داكشي قدامكم ونولي نبدا معاكم. يلا يا مسهل. انتم اخوتي، انتم كما تشاهدون انا دابا تنطحنوا. اييه انتم ما بغيناش نديرو الصداع. ما بغيناش نديرو الصداع. انتم هي دابا تندور الماء mixeur باش وقاطع الصوت باش ما تهادي هكا تتمشيوه. واللي ما عندوش هاد mixeur تيدير Moulinex، ال Moulinex او لا الا كان عندك hachoir اللي كان، المهم تطحنو باش يجي هو هذاك. يلا خوتي نتوما هو الزينة وتنصفيوه هانتوما باش الا كاين شي شوائب ولا شي حاجة باش يجي في الشربه يجي رطب مزيان، ما يجيش. هادشي اللي كان اخوتي. هانتوما وتا التالي وعاد تنعطيوه الماء القياس ديالو حسب 5 لتر كما قلت لكم، ونعطيوه السنيده ديالو اللي عاد تجي كافيه. وهادشي اللي كان اخوتي. هانتوما تنمشيو معاه هكا بشوية بشوية بشوية، يهبط لنا غير العصير كدا، وداك اللب تنوليو نعاودوه حتى هو في الماء. هانتوما هذا العصير هي مصوبه ناضيه، هنا Moulinex ها هو كيبقى. هانتوما وهادشي اللي كاين اخوتي، ها حنا معاكم. هانتوما من بعد هانتوما اخوتي ها هو العصير ديالنا هو جاهز دابا تبارك الله، هو كي جا دابا. غنكهو بهاد الجويجات ديال دانون، هما فيهم كما تشوفوا دانون اللي عندك ديرو. ونزيد درت له 2 كيسان ديال السكر، هذا الثالث حسب الذوق، نقدر ندير غير نص، نقدر نديرو كله، المهم على حسب الحلاوة اللي غتكون نتوما بغيتو عاوتاني. يلا انا معكم اخوتي. دانون ها هو، كما قلت لكم درت 2 الكيسان من هذا هو، وغنزيد دابا نص كاس ونشوف الحلاوة ديالي. وانتم يقدر ديروا غير 2 يجيكم هو هذاك، تقدر دير المهم حسب الذوق تيبقى داكشي شغالكم نتوما. المهم انا غندير 2 كيسان ونص هانتوما، وندوق نشوف شنو كاين. غندورها به. هانتوما خوتي دابا العصير ديالنا واجد، ها هو كما تشاهدون. شوف شوف دابا العصير ديالنا راه ناضي. واش انت هانتوما العصير ديالنا. دابا حتى يبرد. بسم الله، يبرد عاد يعطينا. ها البيدو دابا اللي قلت لكم 5 لتر. راه شرب وذوق الجيران. انا خوتي. نعم. ها انتم 5 لتر. بركة. بالحساب. يا ربي باش السلامة. تعرفوا الحمد لله. لا تقيس علينا لا. بلا. تقيس علينا بلا. ها هو سيدي ناضي كان دابا. يبرد. غيبرد ونقدموه. هذا اللي كاين اخوتي، هو دابا ناضي اخوتي. العصير ديالنا ناضي.